انا بال 2007 غادرت شاشة LBC، اليوم بال 2017 عم برجع طل على شاشة LBC.